المرجع الكبير محمد سعيد حكيم الطباطبائي، هذا المرجع آية الله العظمى عند الشيعة، يجلس في مجلس ومعه مجموعة من السادة وعلماء الإمامية، كبار علماء الشيعة الإمامية، وفي هذا المجلس يقرأ آيات من سورة قاف ويدخل الآيات بعضها في بعض، ولا يصحح له أحد من الجلوس خطأه في سورة قاف. جاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد، لقد كنت في غفلة من هذا. مرجع وآية الله العظمى ولا يستطيع قراءة آية من كتاب الله تبارك وتعالى. تعلمون لماذا؟ لأن هؤلاء هجروا القرآن ولا يصحح له أحد من الجلوس. عمائم مزيفة.